السلام عليكم. بسم الله. دونك الله يرضي عليكم، هاد النهار نحاولوا نخدموا هاد التمرين هذا. شنو غادي نبينوا فيه؟ نحاولوا نعرفوا كيفاش نبينوا بان اون سويت، كيفاش نديروا نبينوا بان اون سويت est une suite arithmétique. كيفاش ندير نبين بان واحد لا سويت est une suite arithmétique. Donc tout d'abord, شنو هي une suite arithmétique? Une suite arithmétique s'écrit sous la forme Vn plus 1 égale Vn plus R avec R appartient à R. C'est un élément qui appartient à R. Donc هنا باش يمكن لي نحسب انا باغ اكزومبل في واحد، خاصني اوبليغاتوار يكون عندي في زيرو ونزيد عليه واحد ار غنلقى في واحد. دونك باش نحسب انا في واحد خاصني اوبليغاتوار يكون عندي في زيرو، غنزيد عليها واحد ار. هاد ار ابارتيان ار تقدر تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف، ما عندي حتى شي مشكله. دونك عاوتاني هنا باش نحسب في 2 شنو خاصني في 1 ونزيد عليها ار. مزيان. عاوتاني باش نحسب في 3 خاصني في 2 وغادي نزيد عليها ار. سي بون. دونك لاحظوا معايا هنا هاد في 2 ايكال في 1 بلس ار، هاد في 1 يمكن لي نعوضها بهاد لي فالور ديالها اللي هنا. في 1 شنو عندي؟ ها هي في 1 هي في 0 بلس ار، اذا الا عوضتها بفي 0 بلس ار وزدت لها واحد ار واحد اخرى، اذا لاحظوا شنو غتعطيني في 1 بلس، غادي تعطيني في 0 بلس 2 ار، لان هنا ار بلس ار. دونك هنا نقدر نعوض هذه ب 2 ار، غتعطيني بلس 2 ار. عاوتاني لا ميم شوز هنايا، هاد في 2 يمكن لي نعوضها بهادي في 2 راه عندي ايكال في 0 بلس 2 ار. دونك شنو غندير؟ في 0 بلس 2 ار بلس ار ديالنا ار. دونك 2 ار بلس ار هي 3 ار. دونك هنا يمكن لي نعوضها ب 3 ار. اذا هنايا لاحظتوا كاينه واحد لا ريلاسيون، يمكن لي هنا نجبد واحد العلاقه اللي يمكن لي نحسب بها في ان. في ان شنو هي؟ يمكن لي نحسبها هي في 0 بلس ان فوا ار. واش لاحظتوا؟ هي في 3 هي في 0 بلس 3 ار، في 2 ايكال في 0 بلس 2 ار، في 1 ايكال في 0 بلس ار. دونك و في ان هي في ان في 0 بلس ان ار. هذا كيتسمى لو تيرم جينيرال، هذا لو تيرم جينيرال ديال اون سويت اريثميتيك. سويت اريثميتيك هذا هو لو تيرم جينيرال ديالها. دونك الا كانت عندي اون سويت اريثميتيك، الا بغيت نحسب لا ليميت ديال في ان غادي تجيني سهله، لان سويت اريثميتيك باش نحسب لها انا لا ليميت بلس لانفيني ديال في ان راه سهله. علاش؟ لان هذه في 0 كتكون ديجا عندي، هاد ار كتكون عندي، وهاد ان هي اللي ما كايناش. دونك ان تنفير بلس لانفيني. دونك هنا على حسب ار، الا كانت ار بوزيتيف غادي تكون عندي لا ليميت ايكال بلس لانفيني، لان عندي بلس لانفيني في عدد موجب غتعطيني هي بلس لانفيني، ولا كانت ار نيجاتيف غتعطيني موان لانفيني. دونك الا كانت عندي سويت اريثميتيك راه ساهل باش يمكن لي نحسب لها لا ليميت ديالها. لو بروبليم هي الا كانت عندي اون سويت ما اريثميتيك ما جيومتريك. انا حتى جيومتريك دابا نوريكم اكزامبل ديال سويت جيومتريك ونشرح لكم عاوتاني كيفاش كنخدموا فيها. دونك هنا ملي كنجيو حنا لهاد لا سويت اللي عطاونا هنا، لاحظوا معايا في ان بلس 1 ايكال كوا؟ ايكال موان 1 سور 4 في ان. دونك هذه ما نقدرش نقول عليها سويت جيومتريك ولا سويت اريثميتيك، هذه ما تقدرش تكون سويت اريثميتيك. علاش؟ لان ما كتكتبش على هذا الشكل هذا، هاي ما كتكتبش على هذا الشكل. بالنسبه لسويت جيومتريك الفرق بينها وبين سويت اريثميتيك هي كيكون عندي هنا الضرب. جيومتريك كتكون عندي عدد ار عدد في ان، هذه جيومتريك. اريثميتيك كتكون عندي فيها بلس، يكون عندي هنا بلس. اذا ملي كنمشي نشوف انا هنا لا سويت ديالي ما اريثميتيك ما جيومتريك. دونك شنو كنديرو؟ لان الهدف من ليكزارسيس كله هو خاصني نحسب هاد لا ليميت ديال في ان.
اذا ملي كنجي نشوف هنا لا في ان ما يمكنليش نكتبها على هذا الشكل هذا باش نلقى لها لا ليميت ديالها. دونك شنو كيديروا في ليكزارسيس؟ كيحاولوا انتغريو واحد لا سويت اريثميتيك. هي حاولوا يكتبوا هاد في ان بواحد بدلالات اون فونكسيون ديال واحد لا سويت اريثميتيك، هي هاد دبل في ان اللي دخلوا. اذا دابا حنا غنمشيو نخدموا التمرين ديالنا. دابا تفاهمنا على سويت اريثميتيك. لو تيرم جينيرال ديالها كيتكتب على هاد الشكل هذا. بيان سور الا كان عندي لو تيرم بروميي هو في 0 غتكون هي n فوا r، في 0 بلس n فوا r. الا كان في بي، الا كان عندي هنايا لو تيرم بروميي ديال لا سويت ديالي ماشي هو في 0، كان عندي شي عدد واحد اخر، كيكون لو تيرم جينيرال كيفاش كيتكتب على هاد الشكل هذا في بي بلس n موان بي فوا r. دونك حنا تفاهمنا على الترم جينيرال ديال سويت اريثميتيك، راه فاسيل باش نكتبهم، ساهل ماشي شي حاجه صعيبه. دابا نمشيو نخرجوا ليكزارسيس ديالنا. اذا شنو عندنا في ليكزارسيس؟ قالك مونطري، الا لاحظتوا هنايا هذه دبل في ان، عندي دبل في ان ايغال كوا ايغال 2 sur 2 fois Vn plus 1. قالك montrer que Wn est une suite arithmétique. دونك انا باش نبينها بانها une suite arithmétique شنو خاصني نورمالمون نحسب Wn plus 1 ونقص منها Wn ويخرج ليا واحد العدد r. تفهمنا؟ هذه هي دائما فاش كيقولوا لي مونطري بان une suite est une suite arithmétique شنو خاصني ندير؟ خاصني نحسب Wn زائد واحد ناقص Wn وتخرج ليا عدد كي ابارتيان ا r وكيتسمى ليا المجموعه. مزيان؟ دونك الله يرضي عليكم دائما فاش يقولوا لكم مونطري بانها une suite est une suite arithmétique ولا جيومتريك، اول حاجه غادي ندير هي بعدا نبسط هاد Wn بلس 1. نحاول نبسطها علاش؟ باش ما نكتبش الكتابه بزاف، لان ملي كندير هادي ونقص منها هادي وكيجيني الكتابه بزاف والسطر طويل نغلط في شي حاجه ولا في شي سين ولا في شي توحيد المقام ولا شي حاجه. دونك اول حاجه خاصني ندير هي داك Wn بلس 1 نحاول نبسطها. اذا اول حاجه حنا غنمشيو نحسبوا Wn بلس 1 كيفاش كتكتب. اذا Wn بلس 1 هي هذه، شنو غندير؟ هي جوج على شنو هنا جوج في ان بلس 1. انا درت هنا ان بلس 1 حتى هنا غندير ان بلس 1 بلس 1. دابا هاد في ان بلس 1 نمشي نعوضها بهادشي ديالها. ها هي في ان بلس 1 عندي شنو كتساوي. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير جوج على ياك جوج هاديك شنو عندي هي ناقص واحد، ناقص واحد على 4 في ان زائد واحد. سي بون؟ دونك هنا غادي نشر اون ديفلوب تعطيني هنا موان 2. موان 2 بلس 1 هي موان 0، موان 2 بلس 1 هي موان 0. اذا شنو غتعطيني هنا؟ غتعطيني جوج على هنايا جوج في ناقص واحد هي ناقص جوج، ناقص جوج زائد واحد هي ناقص واحد، ناقص جوج إلا ضربناها في واحد على 4 في ان غادي تعطيني ناقص واحد على جوج في. مزيان؟ اذا هنا نقدر كذلك نوحد المقام ما بين هادو بجوج باش نزيد نبسط الكتابه ديالي. اذا انا غادي نحاول نمسح هنايا Wn بلس 1 كتساوي ليا جوج على هنا إلا وحدنا المقام شنو غتعطيني المقام واحد هو جوج في. اذا هاد جوج في ان غنضربها في ناقص واحد، اذا غتعطيني ناقص جوج في ان ناقص واحد. سي بون؟ اذا عندي كسر على كسر شنو غادي نديرو؟ غنديرو الكسر الاول في مقلوب الكسر الثاني. الكسر الاول ديالي هو جوج في مقلوب الكسر الثاني هو جوج في ان على ناقص جوج في ان ناقص واحد. اذا شنو غتعطيني؟ غتعطيني 4 في ان. هاد الناقص نقدر نعمل بها ونديرها هنا وندير هنايا جوج في ان زائد واحد.
دونك حنا لقينا في ان زائد واحد ديالنا، حنا بسطناها ولقينا. اذا شنو هي عندي ناقص 4 في ان على جوج في ان زائد واحد. مزيان. دابا عاد غادي نمشي ندير دبل ان زائد واحد ناقص دبل ان زائد واحد ناقص في ان. اذا غادي نديرو دبل ان زائد واحد ناقص دبل ان، شنو كتساوي لي؟ كتساوي لي ناقص 4 في ان على جوج في ان زائد واحد ناقص دبل في ان اللي هي جوج. نحاول نرد عليكم نمسح باش يفقدني بلاصه. غادي ندير هنا دبل في ان زائد واحد الفوق هي ناقص 4 في ان على جوج في ان زائد واحد، وهنا عاد غادي ندير دبل في ان زائد واحد ناقص دبل في ان كتساوي. مزيان. اذا شنو قلنا؟ ناقص 4 في ان على جوج في ان زائد واحد ناقص دبل في ان اللي هي جوج على جوج في ان زائد واحد. اذا عندهم نفس المقام الوحد، اذا غادي ندير هي ناقص 4 في ان ناقص جوج على جوج في ان زائد واحد. هنا يمكن لي نعمل بالجوج بالناقص جوج، نعملو بالناقص جوج. اذا غتبقى لي هنا جوج في ان زائد واحد لان ناقص جوج خرجت على جوج في ان زائد واحد. اذا هذه هي هذه. اذا شنو غتبقى لي؟ غتبقى لي هي ناقص جوج. دونك هنا شنو كنستنتج؟ كنستنتج بان WN est une suite arithmétique de raisons moins 2. La raison ديالها هي moins 2. La raison هي moins 2. C'est bon. Donc la question الثانية شنو قالك؟ donner Vn en fonction de n. donner Vn en fonction de n. شنو قلنا قبيله؟ قلنا بان Vn ماشي suite arithmétique ماشي سويت جيومتريك، دونك ما يمكنليش مباشره نعطي الريزولطا نعطي في ان اون فونكسيون دو ان. لا. اذا شنو غندير؟ غنحاول نستعمل هاد دبل في ان. اذا حنا بينا بان هذه دبل في ان هي سويت اريثميتيك، دونك الا كانت عندي دبل في ان سويت اريثميتيك كيفاش كتكتب ليا لو تيرم جينيرال ديالها لا كيسيون دو دابا. لو تيرم جينيرال ديال دبل في ان غادي تكتب لي على شكلياش دبل في ان كتساوي لنا دبل في زيرو بلس ان فوا ار. ار اللي لقينا حنا هي موان دو، دونك غادي تعطيني موان دو زن. هنا موان دو فوا ان. بقات لي دبل في زيرو يمكن لي نحسبها. دبل في زيرو واش كتساوي ليا؟ كتساوي ليا جوج على جوج في زيرو بلس ان ايغال في زيرو هي ان دومي. دونك الا درنا هنا ان دومي جوج مشات مع جوج بقات لي ان بلس ان سي دو، دو سور دو ايغال ان. دونك دبل في زيرو ايغال ان. دونك هنايا دبل في ان ديالي شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا واحد ناقص جوج ان. بعض المرات راه كيعطيونا لا كيسيون كيقولك مثلا دوني دبل في ان اون فونكسيون دو ان اي ديدوير في ان اون فونكسيون دو ان. هنا عطاوها ديريكتومون قالك في ان، دونك انا خصني نعرفها من بدايتي راسي، نعرف بان راه خاصني نلقى دبل في ان اون فونكسيون دو ان وعاد نستنتج منها في ان اون فونكسيون دو ان. دونك حنا لقينا دبل في ان اون فونكسيون دو ان. دابا خاصني نقلب على في ان. في ان اون فونكسيون دو ان خاصني نلقى في ان بعدا اون فونكسيون دو دبل في ان. الا لقيتها بدلالات دبل في ان غادي نعوض دبل في ان بلا فالور ديالها وانا لقيت في اون فونكسيون دو ان. دونك تما شنو عندي دبل في ان كتساوي ليا جوج على جوج في ان زائد واحد. اذا هنا ملي كيكون عندنا كسر الله يرضي عليكم دائما نقلبوا هادو، ديروا هذيك نقلبوا هاد الطرفين هادو، يمكن هذا يطلع للفوق وهذا يهبط لتحت. اذا شنو غتعطيني هنا جوج في ان زائد واحد كتساوي ليا جوج على دبل في ان. هذه صحيحه حنا كنعرفوها كاينه. دونك هنا انا عندي الغرض غير بفي ان، اذا الشيء الاخر كله خصني نديه ليه. اذا هنا زائد واحد غنجيبها لهنا ترجع لي ناقص واحد. اذا تعطيني جوج في ان تساوي جوج
على دبليو ان ناقص واحد. سي بون. عاود حتى هاد الجوج ما عندي ما ندير بها هنا لان انا عندي الغرض غير بفي ان، اذا غنديها لهيه. اذا ديت لهيه جوج شنو غادي تعطيني في ان كتساوي جوج على دبليو ان ناقص واحد على جوج، يعني جوج غتمشي مع جوج غتبقى لي هنا غير واحد على دبليو ان، وهنا غتعطيني ناقص واحد على جوج. اذا حنا لقينا في ان اون فونكسيون دو دبليو ان. دابا هاد دبليو ان نعوضها بهاد لا فالور ديالها اللي عندي هنايا هي دبليو ان عندي هنا. اذا شنو غادي ندير؟ غادي ندير في ان ايغال 1 sur 1 moins 2n ياك 1 moins 2n هي دبليو ان moins 2. سي بون. دونك حنا لقينا في ان اون فونكسيون دو ان، لقينا في ان بدلالة ان. دابا غادي نمشيو نحسبو لا ليميت، لا ليميت ديال في ان. اذا دابا يمكن لي نحسب لا ليميت ديال في ان. عندي هنايا لا ليميت ديال بلوس لانفيني ديال في ان هي لا ليميت بلوس لانفيني نتاع واحد على واحد ناقص جوج ان ناقص واحد على جوج. اذا الا عوضنا هادي بلوس لانفيني اذا غتعطيني هنا واحد ناقص جوج في ان، هادي كلها بلوس لانفيني، واحد على بلوس لانفيني هو زيرو. دونك شنو غيبقى لي؟ يبقى لي موان ان دومي. دونك لا ليميت ديال في ان هي موان ان دومي. وغادي نكتب هنا كار لا ليميت في بلوس لانفيني ديال 1 sur 1 moins 2n égale à 0. وحنا جاوبنا على ليكزارسيس. بون كوراج، الله يوفق.